شد شد شد، تبون هرب. تشد غنبك، حياتنا كامل وحنا هاربين من الواقع في الجزائر وباغي تشدني. اجي غنقول لك التبون غوقف، والله ما نديك الحبس. وانا وما خايفش من الحبس، حيت انا اصلا وجه الحبس. ومناش خايف؟ وخايف تصفيها ليا، راه عندك سوابق في الاغتيالات. وهاد الحرام عاقليه بالخطة، ولكن انت ما درتي ليا والو، علاش غادي نصفيها ليك؟ وكي درت كيما درت، غيتي شي نهار تصفيها ليا، والله ما نهرب من دابا بحال ناصر الجن. بسم الله الرحمن الرحيم، ما تثبتش ليا الجنون، الرحمي كيتبورش. والصراحة وهو اللي عبر عليك من كابران، محال واش كيديك النعاس وانت عارف المعلومات الخطيرة اللي شد عليك. وراه شد عليك حتى انت الكامبو. والله الا عندك الصح. وشنو دابا نصالحو؟ كون هاني غير جاتها لك. كيقول لك المثال، مريسكي بحياتي مقطع البحر وما نتيقش بكابران في عيني الغدر.